رجعكم فيديو جديد. اليوم فيديونا حيكون يا جماعة، اليوم رح نساوي تحدي السندويش الذي لا يؤكل. أنا قبل سنة عملت هذا الفيديو مع صديقي، وطبعا كان وقتها فيه بندورة وما بعرف شو، بس اليوم أنا حبيت أغير بالفكرة شوي، إنه يكون بسكويت وشوكولا وهيك شغلات، تمام؟ إيه. فأنا بصراحة ما بحب آكل هيك شغلات، أنا سنيني بضرسي بوجعني بصراحة، ما بعرف ليش، بلمع علي يعني. تخسر. هون عنا شو اخسر؟ شو دخل السن؟ ما بدي اكل، اذا بدي ابلع بلع. بس لحظة، انا ما باكل خبز عطائي نهائيا، فرح لا بلو؟ اي والله. طبعا ما بتاكل عطائي، فما بحسب الزور. في هون عندنا 9 ارقام، تمام، مكتوبين على ورقة، وهون عندنا 9 اكياس فيهم شغلات. هل مثلا بسحب ورقة انا، تمام؟ بيطلع لي رقم 3 مثلا، باخذ رقم 3، بشوف شو في جواتها، بحطها جوات الخبزة، تمام؟ بعدين هي بتسحب، انا بسحب، هي بتسحب، انا بسحب، هيك لبين ما يخلصوا 9 اوراق. لبين ما يخلصوا 9 اوراق، بس خلصوا نحلفها وناكلها، واذا ما حدا حسن يخلصها 4:15. احسن ما تحس بطعمة الخبزة. 4:15. Okay. اوريو، يا الله الاوريو، شوفوا خبزه اوريو وما بعرف شو. 6 6، اي 6؟ انا بشوف. يا جماعة هاي مالحة، تخيلوا المالح مع الحلو يعني. ها. حرام عليك. نروح اورجيكم اياها. شوف هدول مالحين، هدول مالح. Okay شو بك؟ يلا. Okay. يا حرام. اي خلاص انا هلا ما راح تحسن تاكله والله. والله شوفوا. لا ايه، حطيهم حطيهم. يا بدي احطهم بس حطيهم بالطريقة. لك لا بحطهم على جنب جنب. يلا دوري. تعال خلينا ناخذ هدول كيس عشان ما نخربطيهم. Okay هدول هيك وهي. هاي اللي كنت خايفة منها. منيح ما طلعت لي والله. استني استني، لا تستعجل على زيك. هلا هلا. 5. 5 وين كنت؟ 2 طوال على راسي. شو؟ شوفوا. بدي اياهم. والله ما راح ازعل عليكي. روحي روحي. الله يسامحك. الله يسامحنا جميعا. ايه ماشي. شاد. 1. ليش بتخبيها يعني؟ 1. إيه. انا بشوفها، هاي وحدة. ايوه هات لنشوف شو هي. ياي يا طلعت، شفت شو؟ اوريو، اوريو مع اوريو مع مالح. هاي تويكس. يا عيني انا هلا راح اقرب الكاميرا واورجيكم. انا لا عندي الحمد لله وضع تمام. انا هلا بتقولي غشاش. رقم 8، والله هي 8. شوفي هات شو، شوفي. انا بدي اشوفه. شوفي يا ما بدي اياهم. شو هن؟ يا الله، إيه شو كله طويل عندي انا؟ إيه شو هاد؟ والله تشوفوا السندويشة شيء غريب. يلا اخر ورقتين، يعني يا 7 يا 6 7 10. 7. طيب ال7 طلع لا شو هي؟ يا عشان عم تربي هلا حليب وين؟ حليب وشوكولا. خلص انا ما راح اسحبها، هي اخر وحده. هاي شو؟ يا انا ما بيطلع لي غير هدول؟ طيب شوف قديش بدك تاكل مو انا؟ انا تبعتي كلها شوكولا وكريمه. خلص هلا في بس اورجيهم اياها. صار يا جماعه بس اقرب لكم الكاميرا وتشوفوها. يا والله العظيم صعب ناكل هدول، شلون ناكلهم يا ربي؟ بسم الله. انا ما بعرف شو متاكل، صار شوف تحت الشاشه. يلا يا فوفو شو. انا شو هاد؟ يلا. مو عارف الفها اول. صوت قرمشة. يلا. لك بس انت اكلين انت؟ والله ما تحسينها، بس توصلي هذولك خشبات او خشبات او شوكولا، شوكولا وخبز يعني. اذا بحكي تمي رح ينجرح، انا راح احكي. شو بتسوي؟ ايوه ما تكبي شوي. حرمته. انا شلون مالح؟ والله ما حاسه فيه. شو طبعا سكري انا. اعطيك معلقة؟ لا. فيك تنسحبي على فكرة. انسحبي وخذي عقاب، يعني فيك تنسحبي تقولي انا ما بحسن اكل. عبال انسحبي وخلص. بس انت ما كثير بتاكل بسكوت وهيك شغلات. ما بحبهم. ولا بتشرب شيء. انت على طول صايم؟ والله العظيم لا باكل ولا بشرب انا، بس اكل المساء بس. مع اني توقعتك غير هيك. ها؟ يي والله العظيم انه فرطوا. حطيهم الكيس، استنى استنى استنى، خذي كيس، تا شو بتساوي؟ ما استنى استنى شوي استنى. حطيها بالكيس؟ ايه الباقي هذا بتاكلون كلهم، استنى شوي. ايه فضي فضي. لك حاج تفتحي بالكيس؟ مسكين هيك. عملت هيك قصادها مش تكبهم، انا تمي بلش يلزق ببعض. بهرهر منها كمان. هاتي ارتفع سكري ونبي. ارتفع سكرها؟ اه. لاني انا على جنبك، انا حلوة زيادة. لك كل شيء بتقبلوها حول هدول. هي قاعدة جنبي. والله والله انسحبي وربي. It's all about humanity. شو هاد؟ لا لا تغشي. لا انا حاكل. طب انا افتح خبزي واكله. ها. يا جماعة اقول لكم شغلة، انا ما بحسن. صار ارتفع سكري، ما بحب السكر انا. ولو مبسوطة على حالي او منيح ما طلع لي المالح. هات شيء مالح وربي انا رح. والله مبسوطة فيها طيبة. لا يا جماعة أنا ما بحسن، تمام؟ أول شيء هلا في عالم تقول لنا إنه شو رح تسوي هدول، رح تكبوهم ولا لا؟ أنا ما رح كبهم، رح أحطهم بالصحن. بالنسبة لي المساء وأنا عم أرجل رح آكلهم، تمام؟ لأني أنا ما بقرف من حالي يعني. أنا ما تمام. أنا ما لقيت فيها شيء مقرف. طيب ما ضل فيها شيء، بشوفكم فيديو جديد، لا تنسوا تحطونا like وتشتركوا في القناة، بحبكم كثير. بس أقسم بالله يا جماعة لا تأخذوني، أنا ما بحب السكر كثير، يعني بشكل عام ما بحب السكر، ما باكل. انا بلكي العالم من برا تشوفني انه انا باكل، هي هيك مفكرة كانت اصلا انه انا باكل كثير، بس وقت شافتني على الحقيقة انا ما باكل، لا بشرب ولا اي شيء. حتى ما بشرب شيء، مستغرب فيه كيف عايش، ما بعرف والله. دخيل ربكم، شوفكم فيديو جديد ونجيب كاس مي اختنقت. السلام عليكم. السلام عليكم. ارتفع سكري والنبي. ما فيك تعدي اوزاني لاني مداهم بهذا المجال، ما حدا وقف قدامي تخطاني صدقني لك هذا محال. مالك من ادنى اوعى تجربنا لأننا بنقطع اوصال. يراوغ وتهدى ضرباتي لا تعدى لانها بتهز جبال.